سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشان لي بيتساب ببزلهم هو سلامكم بزحت رفير لي كبرات حواتي انكو عدوما نافشانا لي بسلام مزاهم نيلو معنتي على تاوي شرفي زخوون كعاني تقرنش همانتا ويكعا جانواري 16 زرزر حقارات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوهان باوند سترلينج يونايتد عرب أمريت درهم كويت سعودية عرب ريال أومان جوردان بحرين إسرائيل شكل وزت هزبول إنها الرئيس سناي زانحيت سناي مكتتال نشان لي حدش تزخونكم سبسكرايب نبرا زخونكم كعاد لايك شر الناقوركم نختبرت هاتعني بتحتنا إلاو لايك شر نتقور لي كابل بينا مسكن كوين يلو معنتي على تاو شرفي وسي خدوك أني سو نزبل بمجمريان ريو ناي أمريكا دولار إيك خون ناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 151 قرش نادوي 62 سنتيمن شرف كلو 100 دولار 15 شحن 162 قرشن إن تشرفه وعلله دولار بناي وجاجن بانكي 152 قرش نادوي 91 سنتيمن شرف كلو 100 دولار 15 شحن 391 قرشن يمزله دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعاب حوالي 288 قرش نادوي 92 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 10 شحن 892 قرشن يمزله مالتيو قازيلا نريو يورو يكون يورو بناي إثيوبيا نقد بانكي 276 قرشن 51 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 17 شحن 651 قرشن يمزله يورو بناي وجاجن بانكي 281 قرشن نادوي 32 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 18 شحن 132 قرشن يمزله يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعاب حوالي 319 قرشن نادوي 14 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 21 شحن 914 قرشن يمزله يورو بناي جلي بانكي مالتيو ناي جلي بانك مالت حزي إثيوبيا نقد بانكي كمن وجاجن داشن زي خنس ناي جلي بانكي 300 قرشن 95 يمزجوز ومالتيو ناي جلي بانك كمن وجاجن كمن إثيوبيا نقد بانك زي خنس ناي جلي بانكي إذا 300 قرش زجاز ولو كأزيرنا نريو ناي سويس فرانكي كخون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 284 قرش نادوي 95 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 10 شحن 495 قرشن يمزله ناي سويس فرانك بناي وجاجن بانكي 292 قرش نادوي 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 19 شحن 306 يمزله ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعاب حوالي 335 قرش نادوي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 23 شحن 530 يمزله مالتيو بمازاد نريو ناي أستراليا دولار يكون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 98 قرش نادوي 5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 98 قرش يمزله ناي أستراليا دولار بناي وجاجن بانكي 202 قرش نادوي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10,330 يمزله ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعاب حوالي 116 قرش نادوي 65 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 11,665 قرش يمزله بمازال نريو ناي كندا دولار يكون ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 207 قرش نادوي 56 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 756 قرشن يمزله مالتيو كندا دولار بناي النات بانكي 110 قرش نادوي 21 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 11 شحن 21 قرشن يمزله كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعب حوالي 136 قرش نادوي 0.4 سنتيمن كشرف كلو 200 ناي كندا دولار 13 شحن 604
يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي تشاينا يوهان ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 21 قرش ندوي 0.5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن 1.5 يمزلو ناي تشاينا يوهان بناي وقاقن بانكي 24 قرش ندوي 28 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن 428 قرشن يمزلو ناي تشاينا يوهان بناي وقاقن بانكي 27 قرش ندوي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن 710 يمزلو بمقصال نريو ناي إنجليز باوند سترلينج يكون ناي إنجليز باوند سترلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي 198 قرش ندوي 36 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 19,836 قرش يمزلو باوند بناي وقاقن بانكي 306 قرش ندوي 35 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 20,635 قرش يمزلو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 352 قرش ندوي 69 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 15,369 قرش يمزلو مالتيوز كاب حزي كان رئوز أنحنا ناي أوروبا هاجراتي مثل نيرو كأسئلنا نريخ عني ناي عرب هاجراتي كخون قدمنا من عرب هاجر مسكارنا لايكشر مقباركم مرة قاقزو كامنا عرب هاجر أردنا نريو إتابع عالمنا القدماء درجة تسريعات تركب بخبار التشرف ناي كويت دينار يكخون ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا 617 قرش ندوي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 61710 يمزلو كأسئلنا نريو ناي يونايتد عرب أمريت في كعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكر وعن 1 قرش ندوي 28 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 4,28 قرش يمزلو ناي دبي درهم بناي أواش بانكي 4 قرش ندوي 10 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 4,10 قرش يمزلو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 51 قرش ندوي 45 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 54 قرش يمزلو مالتيو كأسئلنا نريو ناي سعودي عرب ريالي كخون ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش ندوي 4 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعودي عرب ريال 4 قرش يمزلو ناي سعودي عرب ريال بناي أواش بانكي 4 قرش ندوي 51 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعودي عرب ريال 4 قرش يمزلو مالتيو ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا 5 قرش ندوي 36 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعودي عرب ريال 5,36 قرش يمزلو مالتيو كأسئلنا نريو ناي أومان ريالي كخون ناي أومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا 491 قرش ندوي 28 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أومان ريال 4,128 قرش يمزلو بمقصال نريو ناي جوردان دينار يكخون ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا 366 قرش ندوي 38 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 26,638 قرش يمزلو كأسئلنا نريو ناي بحرين دينار يكخون ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا 500 قرش 69 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 5,996 قرش يمزلو نيرو معنتي علتاوي شرفي جانواري 16 ويكعاني ጥርሾው ማንተ ከምዚ መስል ነይሩ ካብ ናይቲ ማሊ ብዝተወሰነ ሳናቲም ቅናሽ አሪድናኒ ይኹን ዳንበር ከቅንስ ኢልኩም ከዓ ከይትድንግፁ ሕዚ እውን ናብ ሙስኻ ገዝኡ እዩ ዘብል ዘሎ ክውሰክ እንድሕር ክሓስብ ኮይኑ እዩ ዝቕንስ ንእሽተይ ሳናቲም ማለት እዩ እና ያው ንስካትኩም ኣብ ኮሜንት ሓበሬታ ተወሃቡ
እስካብ ቪዲዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢና መስከም ቆየ ሼር ላይክ ሰብስክራይብ ምግባር ድማ ከይትርስዑ ደቂ ዓበይቲ ወይ ሰሰናዩ ባይ ባይ